الوغ بقى لينا آخر حاجة اللي هي لانديس أورار اللي كنرمزو ليه بإي أش أولا تو سامبلومون إي، وكيما قلنا في البدي ديال سانتيز سي ان نومبر كي كومبخي أونتخ زيرو إي أونز، وكيكون ان أونتيي يعني سوا صفر سوا واحد جوج تلاتة إلى آخره. إلا خدينا لو ترونسفورماتور تريفازي درنا ان كوبلاج دوني، هذاك لو كوبلاج إل فا انترودويغ ان ديفازاج ما بين لي طونسيون بريمير اي سيكوندير اللي غادي نسميوهم حنايا homologue. هاد les tensions homologues, c'est des tensions qui apparaissent entre les bornes désignées par les mêmes lettres. يعني مثلا فين ما تسمعوا tension homologue غتعرفوا مثلا هي tension VA مع VA صغيرة، صافي غادي يكون عندهم نفس الحروف هنايا، VA كبيرة VA صغيرة، هادي ديال بريمير وهادي ديال سكوندير. أولا نقولوا مثلا VB كبيرة l'homologue ديالها راه هي VB صغيرة وغادية. Et pour les tensions composées, les tensions homologues غادي يكون عندي مثلا UAB كبيرة مع UAB صغيرة، أولا UAC كبيرة مع UAC صغيرة إلى آخره. الخطأ اللي ما نطيحوش فيه هو أننا نعتبر أن لا طونسيون UAB هي لا طونسيون homologue ديال لا طونسيون UBA، وهذا راه غلط، رغم أنه عندهم هنايا نفس الحروف ولكن هاد لا طونسيون UAB راه كتختلف على لا طونسيون UBA. وهذاك لو ديفازاج اون براتيك إلي توجور ان مولتيبل اونتيي ديال 30 دوغري، يعني سوا غادي يكون 0 دوغري أولا 30 دوغري 60 دوغري إلى آخره، صافي. دونك هادو هما لي كا بوسيبل حتى 330. والعلاقة اللي عندنا ما بين الديفازاج و لانديس أورار راه هي هاد إي اللي هو لانديس أورار تيساوي ليا تيتا اللي هو الديفازاج مقسوم على 30 دوغري. إي بوغ ديتيرميني هاد لانديس أورار سوا كاين اون ميثود براتيك داكور اللي كتسمى ميثود دي زيليكتريسيان أولا اون ديتيرميناسيون à partir du schéma de couplage du transformateur. أول حاجة كنحطو لي طونسيون اللي غادي يكونو عندي أو بورن ديال شاك بوبين. دونك هاد لو بوان مثلا هنايا راه هو لو بوان أ اللي هو نفسو هاد لو بوان، وهاد بوان بي اللي هو نفسو هاد البوان هنايا، دونك تا هنايا بي، وهذا سي اللي هو نفسو هذا. دونك لا طونسيون اللي كاينه او بورن ديال هاد البوبين الاولى اللي كاينه ما بين ا و بي دونك سي لا طونسيون يو ا بي. الا بغيت طونسيون ديال البوبين الثانيه هي لا طونسيون ما بين بي و سي دونك سي لا طونسيون يو بي سي هادي. والطونسيون او بورن ديال البوبين الثالثه ما بين سي و ا دونك سي لا طونسيون يو سي ا. نفس الحاجه غادي نمشيو نديروها بالنسبه للبوبين ديال السكوندير. دونك هنايا عندي هذا سي مونتاج اون ايطوال، هذا هو النوتر. طونسيون اللي عندي ما بين فاز و نوتر سي اون طونسيون سامبل في، دونك ما بين نوتر و ا سي لا طونسيون في ا، ما بين نوتر و بي سي لا طونسيون في بي، وما بين نوتر و سي سي لا طونسيون في سي. دونك انا عرفت لا طونسيون او بورن دو شاك بوبين ديال هاد لو ترونسفورماتور. اللي بقى ليا دابايا هو نبدا لو دياغرام فيكتوريال، واللي كنبدا به هو نحطو اولا لي طونسيون في ا كبيره في بي كبيره داكور اللي غادي يكون عندهم نفس طول، غير هو الاختلاف اولا الديفازاج بيناتهم هو 120 دوغري، وهذه سي لا طونسيون في سي كبيره. دونك هذه هو الحاجه الاولى باش غادي نبدا. دابا بوغ تراسي لا طونسيون يو ا بي اللي هما اللي عندي في البريمير، عندي يو ا بي يو بي سي و يو سي ا. لا طونسيون يو ا بي كاينه ما بين لو بوين ا و لو بوين بي. دونك إلا مشيت لهنايا رجعت لهاد الدياغرام، ها لو بوين ا ها لو بوين بي، دونك بيناتهم هادي سي لا طونسيون يو ا بي، والراس ديال السهم كيشوف جهة في ا أولا جهة ا، دونك هادي سي لا طونسيون يو ا بي. نفس الحاجة بالنسبة لا طونسيون يو بي سي، هي هادي ما بين لو بوين بي و سي والسهم كيشوف جهة بي، دونك هادي سي لا طونسيون يو بي سي. والطونسيون الأخرى هي لا طونسيون يو سي ا اللي كاينة ما بين سي و ا، والراس ديال السهم راه كيشوف جهة سي، دونك هادي سي لا طونسيون يو سي ا. هاد لي طونسيون اللي رسمت دابايا اللي هما يو ا بي يو بي سي و يو سي ا نقدر ندير ليهم الإزاحة، نبداهم من السونطر ديال هاد لي طونسيون في ا في بي في سي، وناخدو هاد لا طونسيون يو ا بي نبداو بها. دونك غادي تكون الإزاحة ديالها نفسها، هاد لا طونسيون يو ا بي هي نفسها غادي تكون هنايا اللي هي لا طونسيون يو ا بي. ونفس الحاجة نقدر نديرها بالنسبة لي طونسيون الآخرين، يو بي سي غادي تجي في هاد لو سونس و يو سي ا غادي تجي في هاد لو سونس، صافي. بيان، حنا ناخدو غير لا طونسيون يو ا بي هي اللي عندنا بها غرض،
وهي اللي غادي نحتاجوها بوغ افواغ لانديس اورال. دونك حنا عندنا لا طونسيون او ا بي. الا مشيت لهاد البوبين هادي، الطونسيون اللي عندي اللي هي او ا بي اللي كتشوف في هاد الجهه هادي كتكون اون فاز مع الطونسيون ديال البوبين اللي من الجهه الاخرى. داكور، دونك هاد الطونسيون ديال هاد البوبين او بورن ديال هاد البوبين اون فاز مع الطونسيون اللي كتكون او بورن ديال هاد البوبين. وكيكون بيان سور بعض المرات معطيكم ان بوين اللي مرسوم هكا، هذاك سي بوغ ريبيغي لي طونسيون اللي تيكونوا اون فاز. دونك هنايا غادي تكون عندنا او ا بي اون فاز مع في ا، يعني مطابقين مع بعضياتهم. دونك ها هي او ا بي ديجا مرسومه، ها هي. يبقى ليا جوست نرسم لا طونسيون في ا صغيره، و في ا صغيره غادي تكون في هذا الاتجاه صافي. دونك دابا ما حد عندي لا طونسيون في ا صغيره. الا بغيت نعرف لو ديفازاج قلنا تيتا اللي كيكون ما بين دي طونسيون اومولوغ، وهنايا راه عندي ديجا في ا كبيره و في ا صغيره، دونك نقدر ناخذهم هاد لي دو طونسيون. دونك ها هي في ا كبيره و في ا صغيره. الديفازاج اللي غادي يكون بيناتهم ساشون كو خصني ننطلق من لا طونسيون في ا كبيره ونمشي في هاد لو سونس صافي، هذا هو لو سونس بوزيتيف. دونك الا مشيت في هاد لو سونس غادي نلقى شحال 360 ناقص 30 دوغري هي 330 دوغري. دونك الا بغينا لانديس اورال راه قلنا هو تيتا مقسوم على 30 دوغري، 330 مقسوم على 30 صافا دوني 11، وهذا هو لانديس اورال. نفس هاد الريزونمون نقدروا نديروه ولا نطبقوه ما بين اي طونسيون اومولوغ، ماشي بالضروره ناخذوا في ا كبيره و في ا صغيره. نخدموا على ان دوزيام اكزومبل اللي هو عندنا فيه ان كوبلاج ايطوال ايطوال صافي. ليكزومبل اللي خدمنا عليه قبل كان عندنا ان كوبلاج تريونغل ايطوال افيك نوتر سورتي في السكوندير، وكان عندنا لانديس اورار هو 11. دونك هذه هي لا ديزينياسيون كومبليت ديال هذاك لو بروميي كوبلاج. هاد لو دوزيام كوبلاج عندي ان كوبلاج ايطوال ايطوال صافي. خاصني دابا نعرف لانديس اورار باش نزيدو هنايا. دونك اول حاجه كما قلنا كنشوفوا شنو هما لي طونسيون اللي عندي او بورن دو شاك بوبين. دونك هنايا عندي لا طونسيون ما بين هاد البوان اللي نعتبروه هو النوتر فيكتيف ديالنا، وهاد البوان هو البوان ا. ونفس الحاجه هاد البوان هو النوتر وهاد البوان هو بوان ا. دونك هنايا عندي لا طونسيون في ا، وحتى هنايا عندي لا طونسيون في ا صغيره. هنايا عندي في بي كبيره، وهنا عندي لا طونسيون في بي صغيره، وهنا في سي، وهنا عندي في سي. ها الحاجه الاولى درناها. الحاجه الثانيه اللي كنا قلنا خاصنا نديرو لي طونسيون في ا كبيره في بي كبيره و في سي صغيره و في سي كبيره. دونك هاد لي طونسيون قلنا كيكون ديما الطول ديالهم قد غير الاختلاف انه الديفازاج 120 درجه ما بين وحده وحده، وهما اللي عندي في البريمير. ما عنديش دي طونسيون كومبوزي. دونك انايا غير هادو راه كافيين باش نطراسي انا صافي مزيان. الحاجه اللي غادي ندير من بعد هي كما قلنا ان هاد لابوبين هادي طونسيون اللي كاينه فيها راه اون فاز مع الطونسيون ديال البوبين اللي قبالتها. دونك هنايا عندي في ا كبيره اون فاز مع الطونسيون ديال البوبين الاخرى اللي هي في ا صغيره، ونفس الحاجه في بي كبيره اون فاز مع في بي صغيره، و في سي مع في سي. دو ميم هنايا نقدروا نحسبوا لو ديفازاج اللي كاين ما بين دي طونسيون اومولوغ. دونك الديفازاج ما بين في ا كبيره و في ا صغيره هو 0 دوغري. دونك لانديس اورير هو تيتا مقسوم على 30 صافا دوني تا هو 0. وهذا هو لانديس اورير ديال هاد لو كوبلاج. دونك لا ديزينياسيون كومبليت هي y 0. دابا غادي نبدلو واحد شويه في هاد لو كوبلاج. بريمير ما غاديش نقيسو نخليه هو هذاك، سي جوست في سكوندير غادي نجيب هاد البوان هذا ديال البوبين الاولى اون فالو روليي مع هاد البورن ديال بي، وهاد البورن هاد الثانيه اون فالو روليي افيك سي، وهاد البورن الثالثه اون فالو روليي افيك ا. لي طونسيون في ا كبيره و في ا صغيره، دونك لا طونسيون في ا كبيره و في بي كبيره و في سي كبيره ما تبدلوش. بار كونطر او بورن ديال السكوندير لا طونسيون اللي عندي هنا شنو هي ما بين النوتر وهاد البوان اللي هو البوان بي. دونك هنا سي لا طونسيون في بي.
بوغ لا دوزيام بوبين نفس الحاجة ما بين نوتر وهاد البوان اللي هو بوان سي، و بوغ لا تخوازيام بوبين ما بين هاد البوان و البوان دونك سي لا طونسيون في ا. نفس الحاجة ها هي طونسيون في ا كبيرة، طونسيون في بي كبيرة، في سي كبيرة. عادو ديما هما لي طونسيون الأولين اللي كنحط. قلنا ما نحتاجش دي طونسيون كومبوزي انايا في البريمير دونك مغاديش نطراسيهم. اللي غادي نطراسي دابايا هو كل بوبين مع لا بوبين اللي مقابلة معاها. دونك هنايا عندي في ا كبيرة اون فاز مع في بي صغيرة، ها هي في ا كبيرة اون فاز مع في بي صغيرة. بورن البوبين الثانية اللي هي في بي كبيرة مع في سي، ها هي في بي كبيرة مع في سي صغيرة. ديغنيغمون لا طونسيون في سي كبيرة مع اون فاز مع في ا صغيرة صافي. وهادو هما ولا هذا هو لو دياغرام فيكتوريال ديالي. بغينا الديفازاج في هاد لو دوزيام كا ما بين في ا كبيرة في ا صغيرة، غنطلقو من في ا كبيرة ونمشيو في هاد لو سونس. شحال كاين ديال الديفازاج؟ 120 زائد 120 هي 240 دوغري. دونك لانديس اورير هو تيتا على 30 دوغري صافا دوني 8. دونك إلا بدلت هاد لي بورن مع بعضياتهم داكور، خليت لو ميم كوبلاج في البريمير ما بدلت فيه حتى شي حاجة، وخليت كوبلاج تا هو نفسو في السكوندير غير جبت هنايا درت اون بيرميطاسيون ديال لي بورن كيتبدل عندي لانديس اورير. دونك اللي كان عندي قبل هو 0 ولا عندي 8. إلا زدت اون بيرميطاسيون وحدة أخرى غادي يولي عندي لانديس اورير هو 4. دونك هاد لي زانديس اورير هادو اللي هما 0 و4 و8 كنسميوهم لو ميم جروب دانديس اورير صافي. وهادو غادي يفيدوكم في حالة ما إلا بغيتو ديرو لا ميزون باراليل ديال جوج ديال لي ترونسفورماتور تريفازي. بغيت ندير جوج ديال لي ترونسفورماتور تريفازي اون باراليل، خاصهم يكون عندهم لو ميم انديس اورير اولا لو ميم جروب ديال لي زانديس اورير. وهاد لي جروب ديال لي زانديس اورير غادي تقدروا تلقاوهم عندكم في الكور ديالكم.